السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ انا دائما كنقول صباح الخير عليكم لحقاش كنصور في الصباح. المهم الا كنتو في الصباح صباح الخير، كنتو في العشية مساء الخير. هاد الكاس اللي كتشوفوا فيه زريعه الكتان، فيه النص، او هنا درت هنايا جوج المعالق ديال زريعه الكتان ودرت عليهم نص كاس، غديروا عليه نتوما كاس ديال الماء. ها هو كاس د الماء في جوج معالق ديال زريعه الكتان، والماء يكون طايب مزيان. بغيتو ديروا له واحد شوية يعني تسخنوه مزيان، ما بغيتوش كنتو بغيتو ديروا الماء طايب ديروه. ف غادي تخلوا هذا الماء كما كتشوفوا هكا حتى غادي يولي خيلاطين، يعني حتى كيطلق الجيل لهذيك الزريعه الكتان، كتطلق الجيل اللي فيها. غادي تاخذوا هذا الجيل اللي فيها وغادي تهزوه وغادي ديروه للشعر ديالكم، وغادي تخليوه على الشعر 4 ديال السوايع، نص نهار، او تباتوا به. فانا كنفضل الا بتو به احسن. دائما انا كنصح بالوصفات اللي كتباتوا بهم لان كتاخذ واحد الوقت طويل على الشعر وكيستافد منها. فهاد الجيل ديال زريعه الكتان يمكن لك تخلطيه مع شي حاجة، يمكن لك تخلطيه مع زيت الزيتون اولا زيت، اولا تخلطيه مع الالوفيرا. فانا غناخذ هذا الخيل، انا غنديرو مع زيت الزيتون، مع شوية ديال زيت الزيتون، وغادي نديرو للشعر ديالي. دابا هنا راه باقي ما ولاش عندي خيل، دابا هذا الماء هذا كيبان ليا برد، وها نتوما باقي ما ولاش خيل مزيان مزيان، باقي واحد شوية. فانا غادي ندير له واحد حمام مريم باش يطلق ليا هذاك الخيل اللي فيه. ما انتم البنات كما كتشوفوا رانا درت له حمام مريم. كنتو بغيتو ديروه في الماء ديروه فوق العافية، ديروا له عافية مهيله ماشي مشكل، حتى هي مزيانه، ولكن انا دابا درت له حمام مريم وغادي نخليه واحد شوية حتى غيسخن مزيان وغيطلق داك الجيل، وغنشوفوا ولا جيل. وغادي ناخذ الجيل اللي فيه وغنديرو مع زيت الزيتون وغنديرو لشعري، وكنفضل ديروه وتباتوا به. المهم انا اليوم غنديرو مع الصباح وغنخليه حتى العشية، اليوم ما غنخرجش، غنخليه حتى العشية وغادي نغسل الشعر ديالي. نصيحة باش تخلصوا من هاد زريعه الكتان قبل، لان صعيب تخلصوا منها الا كان فيها الخيل. فملي تهبطوه من هاد حمام مريم مباشرة تصفيوه باش تخلصوا من هاد زريعه الكتان. كاينه طريقه اخرى يمكن لكم تشدوه وتديروه في واحد الطحانه، ملي يولي جيل ضربوه مزيان بالطحانه وتصفيوه في الصفايه. وهذه طريقه صعيبة شوية، المهم الطريقة اللي كتجيني انا مزيانه وسهلة، انا كنخليه بحال هكا حتى كيولي زعما كيسخون مزيان، وكنصفيه صافي وكنخليه واحد شوية صافي وكنديرو الشعر ديالي. فهو هذا الجيل ديال زريعه الكتان حصلت عليه، غادي نديرو الشعر ديالي مع شوية ديال زيت الزيتون ونخليه في الشعر ديالو، من بعد غادي نغسلو وندهنو عادي. الفيديو القادم ان شاء الله كنتمنى تكونوا استفدتوا. الى اللقاء.